الدخلة تاع الكوزينة. نروحو للكوزينه. الدور تاعك اللي شنو الدور تاعك؟ والله الدور تاعي نستناو تعرف، فهمني؟ طيب. حنا نقشروا ونقصوا، هذا ما كان، هذا ما كان. هاو الشعب الجزائري واش كاين من اليوم؟ من اليوم عندك شوربة، عندك طاجين فرماج، عندك فيكو، ان شاء الله تكون مليحة. الله يبارك. شوفوا الحاجة اللي مع الطعام. السلام عليكم. راك مع الطعام هنايا. الله يبارك، الله فيك. خويا خير من النساء يا خويا، ها شوف شوف الرجال الله يبارك يطيبوه خير من النساء وماكلتهم حلوة. جاو الخطابين بالحنة في اليدين، طالبين الوالدين في مولاة السلام. هذه الحم فيك مغامرة الحم، فيك مغامرة الشرب، حم شرب. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يعطيكم الصحة على كيف، بارك الله فيكم. احنا هادو نسموهم جنود الخفاء، هادو ما يبانوش، هادو من الداخل، هادو هما جنود الخفاء، هادو اللي يخلوا الناس تفرح وتاكل. يا اخي هكذاك. ايوا. نجيبو ال cortège العروسة، رانا هنايا نوجدو مجموعة، رانا نوجدو باش نتغداو، نعيطو جماعة نتغداو معانا، ندخلو في الكوزينة نشوفو جماعة. طرز فرقاني هي معاها مسكية في الشروط مهدية، بالشمع والحنة أرضت الميمة وافرح باباها بهذا اليوم الغالي. كما فينا وسبع ما خرجش الدواء. ما شاء الله شحال من طاسه، من طاسه تبقير شحال من دلع. هيا طلب 10 20 هيا الله يبارك. امين واش ما شاء الله والله بنينه. عفت حلمش سمعين. والله امين طيب ما فيها لا سامية تي ولا الله يبارك. الشاف الله يبارك، والله غير ما شاء الله، والله غير ما شاء الله. شكرين مولانا اليوم نهار سعيد، لبست قفطان جديد، عروسنا فرحانة سعدها. مشيت فارق يمها بابها وحبابها أهلها وخواتها، 9 شهور حملتها يماها ربتها، واليوم جا مكتوبها صعيبة فرقتها.